بلاصتي. خلينا تصامير تجي بلاصتك وصاي. يلا sinon نروحو نبوزيو quelques questions جاز معنا des sinon نروحو نبوزيو quelques questions جاز معنا des مروان كان من la génération، باش نقولوا la génération تاع les podcasteurs ثاني اللي بدا في les podcasts، MGDZ. يا حسره. حي عليا حي. مروان يقتلوني بالضحك، récemment عاود شفتهم تاع MGDZ هذوك. MGDZ. Si j'étais تاع الجزائري في رمضان مقلق. J'étais le seul اللي ندير بودكاست فيه 13 دقيقة court métrage. ما نعرفش هذاك شنو، كنت نحط كاميرا وقعد غير نهضر حتى نكون حتى تطفى، كي تطفى نحطها في انترنت. يعيطوا لي les anciens زعما كيما انس يزقوا عليا وجاك دير يا خو. انا جاتني هضره قيس 12 دقيقه، نهضر 12 دقيقه. هذه هي. ماشي ما نعرفش مش عجبك les podcasts يخلصوا غير ديك نكون نهضر في كاميرا، ما نعرفش. خليهم. كنت ما نعرفش. Même دوكا مازال شغل في المونتاج ناقص ناقص في المونتاج. لا لا لا، ماشي ناقص في المونتاج. انا نموت على نصور بتليفون كي يكون معمر ب la sauce تخرج الضباب. نشوف ايفون 14. اسمعي، انا ماشي تمسخر، انا الجواز كاع في الكاميرا وانا السلام عليكم. Qualité عيانه زعما. Qualité شغل كلمة anglais ضباب. صح. MGDZ، MGDZ من les podcasts l'animation كاين بالك، bon على بالنا بلي الناس يعرفوا ثاني رحت l'animation، كنت في la radio، اذاعة exactement. بعد الاول اللي كانت فيه جيل فام كي فتحت la radio قبل les podcasts، non؟ لو كان نقول لك تمثيل قبلهم كاع وبونو غاز على بالو يا تمثيل قبلهم كاع. ابعث لي تصويره، ابعث لي تصويره. يا يما. هيا وحدك وحدك. اول passage s'il vous plaît mesdames et messieurs، تاع مروان كروافي. دراما ياك. ولا غير مع حميد المصطفى. مع حميد. على ما تشيل شويه. صبري شوفيني ومن بعد سلام. انا كنت وزن 15 كيلوغرام، يعني فقر كبير، فقر كبير. شحال كان في عمرك هنايا؟ J'avais pas d'âge. انا كان في عمري 17 قريب 18. 18 سنه. علاش درت البونو غاز؟ علاش كنت مور بونو غاز؟ Parce que مالا هاد le casting c'était بونو غاز اللي داني ندير casting وكنت صغير. حبيبي. بونو غاز. بونو غاز شيخ، ما عملتونيش. بونو غاز normalement في عمره واحد 130 exact. انا بونو غاز انا صاحبي بكري، وكان على بالو بونو غاز بلي انا انسان كنت نعشق التمثيل et tout، j'aimais bien ال théâtre ملي كنت صغير. رحت ال tournage هذا c'était عمر تريباش. عمر تريباش. عمر تريباش اللي نحييه بالمناسبه. قبلوني ولعبت مع الاستاذ رماس الله يرحمه. الله يرحمه، لعبت وليدو. و c'était la première fois. La première fois، one shot. Est-ce que من تما زعما؟ One shot. ما باليش est-ce que هو اللي valide، ما باليش هذا اللي لعبت ولا كان اللي كيدير l'essentiel، ما قاليش كاع عاود. شحال من séquence لعبت؟ شي بلاص وحده، trois caméras، لا لا، كاميرا الاولى، deuxième، troisième، قال لي روح. خلاص حكايتك. هذه على prise. يا ونطير، انا قلت خلاص انا نتفليكس اللي كيداني. تما لعبت في حلقة واحده. خلصت 30000. مليحة مليحه. مهبول مثل الفرق. خلص sérieusement شحال ليك؟ شحال c'était un peu، يا ربي كانوا يمدوا لنا 70000 maximum. Journée. كنت صغير oui. 70000 خلاص. 2007. 2007، 70000. هذاك الوقت كنت ماشي زاهده حر. 2007 تقرا في CEM. راك الله. شوف كان دخل التمثيل. كنت في التمثيل. صح، ومن بعد من هنايا نسينا عقل الحوايج هادو يا les pâtes يا عيسى فاصيلي les pâtes. كان يحفف لي تنحوس. Les pâtes والكوبا، même الكوبا اللي كان هذاك الوقت la mode. يعيطوا له التهاب شعراوي، ماشي كوبا ولا c'était الشعر وخلاص. لا غالبه ودني. مازالها صغيره. صح، نخرجوا منها مروان، نخرجوا directement نروحوا بعد la radio، بعد les podcasts، les podcasts، la radio. Les podcasts، les podcasts ولا radio c'était le même، كيف كيف. La radio كي دخلت شكون كان تما؟ بونو غاز. بونو غاز manager officiel. لا لا، زهر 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 زهر، هو كان animateur مع فريدة جيل. فريدة ايت قاسي صباح ربي، و vu que هو يجيب بزاف retard حوزوه، ماشي حوزوه. ما كان معاكم في l'équipe. نعم سيدي، تجي ال morning تبدا من 7 ل 10، هو يجي على 10 ونص، ما فهمتش انايا. صح. صح، من بعد هو كان هو في جيل بلاج، كان ما محسن بوزردير. كان يبعثني بميكرو في البحر ونبدا نمشي. خاطر درت تاع البحر ميكرو. لا، كنت دير émission تاع البحر parce que هذاك الوقت les animateurs كانوا في العام وفي الصيف vu que الناس تروحون congé ومنا يسيو جدد. انا سيوني في جيل بلاج. انا معليش حق ربي، interview مع واحد زعما تال حبيت نبان، حبيت نبين لهم بلي حايب نخدم. واحد درت معاه interview وين ما يلحق لي لهنا، دخلت قلت له احكي لنا واش راك تحس داخل الماء. بصح شوف، انا نعرف مروان à l'époque هذه كانت عنده واحد la volonté، واحد حاب. بزاف la volonté. لا لا، بصح والله يا خو غير c'est rare دوكا وين تسيب واحد عنده la volonté هذيك، حاب هذه الحاجه، سما خدم عليها، ماشي زعما قال راك فاهمني. كان un rêve بالك. Déjà هذاك الوقت. كمل بك un point، déjà حاجة démarra MGDZ، ما قاش قروابي. Jamais قلت. صح، c'est vrai. كان قادر يديماري باسم باباه. الله يرحمه. بالمناسبه. Ça veut dire بارك الله فيك، النقطة هذه نقدر نضحك في قوس. كاين ناس من ذاك يجوا لي في commentaire يقول لك بالك هذا باسم بابا ولا. شوف، لازم الناس تعرف بلي انا كي دخلت للفن بابا كان مات déjà، خاطر انا الشيخ بابا مات en 2006، وانا انسان عمري ما عشت مع بابا الله يرحمه، ما كانش لي هذه الفرصة كيما الناس اللي عندها بالك. moi j'ai pas vécu avec mon père، انا mon père الله يرحمه كانوا ظروف عائليه، راح عشت وحدي. وكذلك انا كنت promis مع la maman، مع la maman. عشت مع يما، ربي يطول في عمرها، وكنت promis ليما انه نحن ننجح. قلت لها يما انا ننجح، عباك des situations عشناهم tellement صعاب que promis ليما، قلت لها شوفي ما تيأس، ما كيما يقول لك ne perds pas espoir، انا حننجح باذن الله اذا حب ربي سبحانه، وعمري ما حنقول بلي اسمي قروابي، و j'ai jamais dit que je m'appelais قروابي. حتى وين بديت نسيني les contrats قراو قروابي، نسكت نسكت نسكت. après كنت نمد nom de famille تاعي، كنت نقول اولداش مروان باش الناس تجوجيني على واش نعرف. c'est bien ça، oui. après كي بروفيت، ماشي فرضت نفسي زعما شوية هكذاك في هذيك l'époque، ومن بعد قلت لهم voilà، الناس عرفت بلي بابا، وانا ثاني اتشرف انه j'ai jamais utilisé اسم قروابي. et bien au contraire، y a eu des moments في حياتي وين كي عرفوا بلي انا وليد الحاج الله يرحمه، حبوا، خاطر vu كان مات الله يرحمه، حبوا تما كي يكاسيوني، يقول لك اللي انت في راسك انت وليد. j'ai beaucoup de difficultés، alors j'ai jamais donné le nom de mon père. exactement. ذاك العام نقول اولداش مروان. après voilà، دوكا مروان. الحمد لله، الحمد لله. قول لي مروان، c'est quoi le travail اللي درتو اللي vraiment t'a propulsé؟ بيبيشو بيبيشو. بيبيشو بيبيشو. شوفي، j'ai كما نقول لك الحمد لله، دوكا كي تشوفي ملي بديت حتى هذيك التصويره حتى اليوم، حاجة اللي تبدلت انه زدت بواحد 30 كيلو والحمد لله. هذيك période كنت كان لي خطره في حياتي نحوت. Non دوكا وين تغلطي عليه؟ انا شريت requin غير كيما. non، le travail c'est بيبيشو بيبيشا، يعني الحمد لله واش درت c'était bien et tout، mais بيبيشو بيبيشا c'était هذيك ترتقت الحاله. هذيك اللي من بعد خرجت نتايا من l'animation اللي بديت فيها ومن بعد رحت l'animation في الاذاعه، يعني c'était très très belle expérience، تعلمت منها بزاف. إيه، علاش ما كملتش فيها؟ parce que تنحقرت في الاذاعه. لا لا، خلينا الاذاعه على بالنا الحكايه، l'histoire نعرفوها، ومن بعد موراها. لا لا، تحب تهضر هضر، مرحبا مرحبا. راني معاك مروان. normal normal، عادي. زايده. انا كاع محقور. قول والله انا نوقفوا بين ثلاثة ضحايا. لا لا لا، نديروا تحية لعثمان. اسمع، انا شوية très grand fan de la radio، وكاع le staff de la radio نحييهم. الاذاعة خطيره، الناس اللي mais من ذاك كاين ناس خدموا في الاذاعه، y avait des gens اللي غير يشوفك طالع ça lui faisait pas plaisir. انا ثاني الاذاعة وحوزوني. انا لا لا، انا صرات لي وين حنا ما تحاوزنا. احنا. انا تحاوزت. لا لا، انا وصلت نشفى، وصلت un 20 اوت واحد العام 2013 2014، لقيت حوايجي كاع برا، قلت لهم قالوا لك روح، والله العظيم. ومع كل الاحترام اللي كانوا يخدموا معايا كاع نحبهم، غير واحد يا خويا ما نحبكش. معليش، تحياتي تحياتي. خلينا باسامي. alors حنا l'émission تاعنا فاش عجبتني هذيك، لا لا، parce que علاش؟ parce que في l'émission تاعنا ولا نحبوا نقصروا، نحبوا نضحكوا، ولكن ما on te clash، on te clash. non non، je clashe jamais، يعني mais après علاش من داك نمد ce genre d'exemple؟ parce que كنت capable je baisse les bras في هذيك la période هذيك، ça m'a permis نزيد نخدم اكثر ونبروفي اكثر والحمد لله. ما كاينش واحد ما تنحقرش في المشوار تاعو. انا fan تاع حقره. كاع كاع. صح، خليني باش ما نهربوش، parce que بعد موراها عاود وليت l'animation في دارنا، donc اللي كانت une émission هذاك الوقت pour les jeunes، يعني اللي كانوا يتبعوا c'était waouh، ديزا جوكر نتايا، c'était un nouveau monde، حاجة جديده. بصح من بعد من تما عاود وليت l'humour وخليت l'animation، علاش؟ التنشيط، شوف، التنشيط كما يقول لك c'est ساكن لي في الدم، j'aime bien l'animation، انا ما نكذبش عليك، mais je prenais plus plaisir à jouer. انا نحب نلعب ادوار، و surtout في l'humour، je suis un très grand fan. ديرها ثاني في مواقع التواصل الاجتماعي. oui، non، بالك بلي انا يلعب دور télécommande، يلعب دور. لعب دور تاع بصله، معليش، حبه بصل عندي سكتش دا ال buzz، حبه بصل زعما تهضر، راني ندور مع الكيوي غاليه. كي تاع البصل. oui، non، انا انسان نعشق التمثيل، يعني j'aime ça. c'est bien، et toi tu t'en sors؟ دراما c'est non، ماشي j'aime pas ولا oui، mais بدا بالدراما. انا بلا دراما قبل ما تخرج دراما تاع 2007. انا بديتهم ب les crises ومنا. non، drame كيما يقول لك، انا ماذا بيا نهار اللي ندخل في دراما نهار يكون عمل اللي نكون حاب نلعب فيه، mais ماشي نلعب دراما غير باش زعما غير يديروا كاميرا نبكي، ومن بعد يقولوا والله غير قروابي مليح في الدراما، مع العلم انه دراما ماهوش غير بكا. بصح فاش اللي حاسك كيما بونو غاز نلقاوه منا ومنا صاحبي. بونو غاز. واعر واعر. بونو غاز، شوف، بونو غاز قديم عليا، وبونو غاز تجوز et je suis très، انا انسان صاحبي ونفتخر، نحبك، انا نقول لك قدام الجزائر. بصح كاين واحد يحب اكثر منهم كاع. ابو خلفه. بو خلفه. بو خلفه. لا، plusieurs numéros جبد اسمك. شوفي، بو خلفه c'est اخ انا pour moi. بصح c'est quoi l'histoire اسمها اخ، est-ce que عشرة ولا اخ؟ لا لا ما لا، واش le commerce؟ واش عندها تهدر مع بوخلفه؟ 10 ولا بوخلفه عرفتوا في les podcasts تاعكم اللي كنتوا ديروهم. بوخلفة تما شوفي، j'ai découvert. هكذا غير passage. شتي قلت له قلت لهم هذاك النهار كنت راقد، عيطوا لي 3 تاع الصباح، دوك تجي دير معنا séquence. والله العظيم. حبط. نعم. كان حيهضر، كان حيهضر يا جماعه، كان حيهضر بوخالفه. نحترمه. تفضل. انا بوخلفة. فاش parce que نشفالو منين بدا. très très bien، oui. و même des بوخلفة trucs des الأولاني، trucs des سامحني. trucs privés اللي ما نقدروش des trucs نهضروهم. privés، وثاني بوخلفه familial. حنا ما كانت عندنا حتى طوموبيل، كان بوخلفه برك هذاك الوقت عنده سيارة متواضعة جدا. نذكروها نذكروها. معليش. الماروتي تاع بوخلفه ما حاب كي ثمن chargeur تاعها. ولا شوف، نروحوا بها شوف، vacances، نروحوا بها نروحوا بها للبحر. vacances، نروحوا بها للصحراء، وين تحبين نروحوا لا بها. وتاع بصح. اقسم بالله كانت ما تروحش تلك الطوموبيله تاع les jouets، جبدها اللور تروح وحدها. شوف، واحد النهار نحكي لكم هديه، واحد النهار كنا رايحين بعيد انا هو وسهيله معلم، tellement l'impro اللي عنده هو سهيلة معلم، داروا une émission de radio وحدهم، والان رانا في التاريخ تاع البحر، تشوف هذيك l'émission اللي داروها. معنا محزوقي عمر، زعما واحد ما كان معنا parce que واحد قتلنا في طريق هكا، لا هذه les gaz، طريق، les gaz. وسيد كلا الفول وشرب غازوز، فول وغازوز plus هزه تاع دودانا. تاع ماروتي. عباك ماروتي كي تلعب دودانا الخطوط الجويه، رحنا تسمى البجايه vol ماشي. donc c'est pour ça. خصنا برك hôtesse de l'air في هذيك. il a eu des difficultés باش بدا باش oui. بصح كي جاتو الفرصه. mais لا لا، علاش جبت هاد القصه؟ parce que بوخلفه حنا كي كنا ما نيكزيستيوش كاع، ما عندنا لا طوموبيل، ما عندنا والو، هو كان بالامكانيات البسيطة اللي كانت عنده، وهو اللي كان عنده شوية مدخل يشري لنا، والله يشري لنا، يوكلنا انا وسهيله معنا. et on n'oubliera jamais ça. وعلاش قعدنا نتحبوا تاع الصح؟ parce que حنا تعرفنا فوق الشده. عطيوني تصفيقه حارة لبوخلفه. صفقوا لي انا بوخلفه. لا غير نقول لهم جاب لي. انتم راكم على بالكم، كاين ناس ما على بالهمش، انا عرفتو مروان ما عرفتوش بيبيش. لا. وعرفتها بسوسو ما عرفتهاش بيبيش. اقسم بالله ما كان، c'est vrai. نقول لكم حاجه، je pense que الجيل تاع بوخالفه و surtout تاع مروان c'est le gold تاع مواقع التواصل الاجتماعي اللي jamais يتكرروا. وانا je suis fidèle، انا je suis fidèle. تحبي la vérité؟ شوفي، كاين انستينا la première génération، وكنا شوفي كنا avant de tourner، والله العظيم اولا نخمو direct على العائلة الجزائرية اللي حتشوف. وحنا هذاك الوقت، اعوذ بالله ما نحبش نقول بزاف، حنا كانوا الناس يشوفونا في سيبر، ناس تخبي 5000 بالخميس يروح يشوف فيديو تاعنا حتخرج هكذا. شغل كنا نحرصوا surtout ذهبي تاع. هذاك tellement كنا نحشموا، ما نقدروش نديروا مدام تاع معنا، كنا نحشموا زعما. والله كنت دائما انا déguisé ونلعبوا، اليوم راني مرت شمسو، غدوه راني خدت انس. درتو شغل بكري. درنا العجاب الحرمة تاعي تاع الحرمة جاست مرا وزعما. هذاك. لعبنا فيها. قعدنا 4 jours مخبيين، زعما جاست بنت حومه. صح، معليش نزيد نقول لكم حاجه، بصح parmi كاع l'équipe هذيك مروان c'est le seul اللي قعد يعني tendance في les réseaux. لا لا، مروان دوك كامل. يدير تيك توك. تيك توك، exactement. وتغلط تخرج application دوك ندخل فيها انا. ايناس، انا باش نقول لك، انا جميع applications نقدر نكون فيها نكون معاهم، لكن نعرف كيفاش ندخل فيها. هذه هي، هذه هي. كيما تيك توك، تيك توك ça reste فيه ناس bien فيه. ça reste une application كيما انستغرام. كيما عباك تيك توك فيه واحد العفسه، يقدر يشهر n'importe qui n'importe quel moment. oui. تقدر تكون قاعد تلقى. est-ce que ما خفتش بالك يولي un danger l'image اللي خدمتها مروان ça fait des années؟ وجه الخروف معروف. زعما ديبرونشيوها. صح والله. تليفون déplacé. هادو عياو، هادو عياو. واقيلا avocate اليوم. لا، ايناس مروان. ايناس واش قال avocat تاع مروان؟ لو كان تعرف واش قلت له مقبل تفهم beaucoup de choses، ما نقولها له. بالك خلاص. jamais jamais. تيك توك ما خفتش، non. كيما يقول لك كي يكونوا انت عندك مبادئ. درت انستغرام ما تخافش تيك توك. oui voilà، بارك الله فيك. تاع انستغرام il est plus خير خير. تيك توك il est plus dangereux. exactement. لكن لا لا، كي يكونوا عندك، اسمح لي بوخلفه، كي يكونوا عندك مبادئ، des principes، وعلى بالك واش دخلت دير وعلى بالك شكون هو يشوف فيك، كي تكون عندك هذه المسؤوليه، je pense que ما عندكش واش تخاف. انا باش نقول لك vrai، قلت لك هذاك النهار première fois درت live تيك توك، على بالك اسمع. اسمع، ما jours هو live بوخلفه. ليك ليك، والله مازال ما بنت، كنت نريقلي في التليفون وانا ما عرفتش بلي راني live. premier commentaire، مازال كاع ما بنتش، premier commentaire: يا البهلول، انت ثاني تجي تطلب، انت ثاني تجي تطلب. واش درت؟ قال لي الدنيا هذه باقي نحرق ولا نهرب. مازال ما بنتش، كتب لي premier commentaire: يا البهلول، انت ثاني تجي تطلب. ابقى على بالك لو كان non non. عملتها تيك توك. بالعقل بالعقل ليك. اسمح لنا، هذا قالوا لك في اللوريات. راهي خلوط. كيما قال لك على les commentaires، بالك لو كان زعما ثاني نقول واحد ال message qui est très important، لو كان كنت نتبع لنا les commentaires تاع الصح، لو كان jamais ما نافونسي في حياتي. نقعد هكذاك مصفر، نبدا الدخان، نشرب قهوة ونريح في الحيط. صح، c'est vrai. لا لا، من شوف، انا كاين des commentaires constructifs، كاين ناس يجوا يعطوك كيما يقول لك تعليق سلبي اللي vraiment تحس بلي يحب يعاونك، وكاين اللي يحب يجرحك غيره. كاين اللي ما يعرفكش ما يدخل لكم. Alors انا شخصيا على بالي واش عندي بيني وبين ربي سبحانه، وداير كيما يقول لك l'entourage تاعي مليح معاهم، ما فونسي واللي يحب يهضر. Ça serait bête que واحد يتجرح ب un commentaire اللي بنادم يكتبو في 10 secondes، وبعد هو يفك روحه منك وينساك، وانت تقعد تسوفري بهذاك commentaire. C'est maladie، y a des gens اللي sont malades، c'est maladie. فهمتني؟ التعليقات ما على باليش هذه la commentairiste تمرض، شغل يحكموك les commentaires تاع non، c'est maladie. Bah oui، بصح par exemple بونوغاز علاش ما في déjà انستغرام تاعو privé خويا؟ بونوغاز هذاك l'ancienne، à l'ancienne. بونوغاز مازال يخرج لي شغل فيسبوك في la liste خضر هكذا. انستغرام تاعك privé. بونوغاز يخرج لي خضر برك. غير personnage public. لا لا. علاش؟ انا ما بديتش، انا بالك حاجة اخرى، ما بديتش في les réseaux وما مانيش نشوف روحي مربوط ب les réseaux. بالك انا نشوفو beaucoup moins communication مع صحابي ما هكذا. بونوغاز العياد هذاك يبعث لك دعاء. هذاك ميسنجر، هذاك فايبر، راك غلط في l'application. Non mais جاب ربي واتساب كيما بعث في واتساب ولا في واتساب خلعني، خرج لي بونوغاز. Même كي اسمه درتو majuscule بونوغاز الغاز مع C'est un choix، c'est un choix. C'est un choix، c'est un choix، bien sûr. كل واحد يدير. انا في côté يضحك والله غير تقولنا واش ضحكك وحدك، واش ضحك؟ قول لي دوك واش ضحكك. باين قلت لك فاندو. ما سمعتهاش والله، انا قلت فان ما فقتلاش. دار فان. كي قلت بونوغاز فيه الغاز. عجبني بوخلفه يسمعها وحده الداخل. يضحك وحده. شاركنا بوخلفه. بوخلفه اليوم ما باينش علاش، بصح شوك حشمان. لا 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 لا، باش تكون عنده la parole l'invité وليكم كاع، voilà. سبحان الله. Normal هذاك تخليها. اسمعني، خايف من عيسى نطيحوا في chevauchement، تعرف. لا لا، بصح c'est ce qui est bien عندكم، c'est qu'il y a pas beaucoup de chevauchement. راني نشوف راك جبت بصح في رياتهم يعيطوا. اباك انا اكو تهضروا كاع لهنايا، دوك نسمعكم كاع، على بالي وقتاش يكون. C'est bien، c'est bien. لا لا، c'est bien، وثاني قريب يولي ما يوجعكش. Ça prouve aussi que même هو الله يبارك عليه، il a pris de l'expérience في l'animation، فهمتيني؟ انا باك l'animation الاولانية تاعي كاع ما هضروا، كاع سكتوا، واو واو واو، بعد يباتوا في commentaires. C'est pas évident de gérer six personnes يهضروا en même temps. شحال من واحد. شكروك شويه. شمتوني على بالك، شمتوني. والله direct، علاش؟ غير هو يشكر فينا، حنا نقولوا له حاجه. En tout cas والله merci beaucoup et c'est toujours un plaisir. باش نقول ثاني كيما ديزا جوكر، كيما مروان، c'est la première fois جوز معايا invité خويا. C'est la première fois. C'est la première. عندك شوفي جميع événement فيه دراهم نلقاه animateur. ما شوفي غير يقولوا قريب طاح، غير يقولوا له بلاك خالص، زعما l'événement يبدا 8 تاع الليل، 4 تاع العشية راه بالميكرو يسمع هكذا هكذا، يلحق premier invité يبدا مرحبا بكم اليوم في حفلة تاع شركه. ونزيد لك حاجه، مروان في les émissions، في la radio، في la télé، دائما يجي en retard، mais les événements il est toujours ponctuel. انا نقول لك. اليوم يخلصوا ملاح. يخلصوا صحتك. صح، كاينه حاجه ولا للامانة فقط، يعني les associations، الجمعيات الخيريه، و les clubs scientifiques، les étudiants، نخدم لهم باطل. تعرف بك رجله. هذه حاجة نديرها الى يومنا هذا. نشهد نشهد. هيا نروح انا خلاص. يا ولا. دخل الهام، دخل الهام يا جماعه، دخل الهام، parce que normalement نبداو اليوم sujet شوية المنتخب الوطني الجزائري، ما هضرناش كاع عليه. ما هضرنا والو، ولكن تهدر، c'est bon. لا لا، اي جاية الهام، معليش. مور الهام. تهضرنا شويه، تحكي لنا واحد الحكاية برك خفيفة ظريفة عندها علاقة مع انا ولا غير المنتخب الوطني عندي كلمه، يعني حبيت نقول لك حاجة خفيفه. اليوم في 16 واحد العبسه ضحكتني، انه غير زعما غير ماركة ولا الاخرين يبداو يغنيو بالماضي. شوفوا l'équipe دوكا لازم ايغاليزيو. نعاودوا يسكتوا بيتروفيتش بيتكوفيتش، غير يماركيو الاخرين بالماضي بالماضي بالماضي. مازال. شوفوا l'équipe، c'est vrai حنا بالماضي ما نساوش خيرو، ما نساوش واش دار مع الفريق الوطني ومنا، بصح جماعة تسمى بالماضي راح، ماشي زعما دوك نغنيو هكا يخرج لنا caméra cachée كنت هنايا. Voilà, il faut passer à autre chose. مش il faut passer à autre chose، il faut دوكا تاني تنقب. Respecter l'entraîneur qui est en place. الله فيك، il faut accepter l'équipe nationale كيما راهي. لازم تحمسوا لو كان ديروا له هكا من بعد. يا problème c'est même نغنوا ما يفهمش، ما يفهمش. واش قال؟ بيتروفيتش واش يفهم يرحم بابا؟ عنده traducteur. مشاهدينا الكرام، يلا نبعثوا الهام تدخل البلاطو، ابعث. s'il vous plaît، والكرسي الواعر طلع الواعر. طلع بيدروج خو. مازال. يا خديه. سبحان. لا لا، مانيش bien، صح شويه. صح، معليش معليش، نوري لك انا لو كان راني في بلاصة قد في الطول، بالك تشوف بالك. السلام عليكم، تحياتي. فريق الوطني تاع كرة السلة هو فريق اللي يعجبني. هذه كاع انت. مرحبا مرحبا. روحي. كاين différence بزاف. والله زيد عليها برك. هذه كيما تاع الحفاف هذيك اللي حطها لك. Donc صحة فطوركم كامل انتم مشاهدي قناة سميرة اللي تبعوا برنامج TMC، صحة فطوركم la clique، صحة فطورك وصحة سحورك مروان، parce que هضرت على السحور سبقتو، ومرحبا بك معنا. شكرا. الفريق الوطني rose بالكحل direct، هذه تاع ميسي، l'équipe تاع ميسي. كاينه حاجه مروان، حنا البنات كي نلبسوا فات ما نحوسوش نفهموا واش رانا نلبسوا، المهم جينا شابه. هذه هي. زعما ما يهمكش est-ce que راني لو كان الجزائر جاو يلعبوا بهاد couleur، imagine هيا passer. هذا تاع les gardiens، تاع les gardiens. تاع جول. oui، يقدر يصرى اي حاجة هنا donc. الله يبارك، الله يبارك. وشوية يدخل arbitre. donc voilà، الواحد يكون واجد لكلش. donc vu que رانا نحكيو على، vu que ما راكمش تحكيو على le sujet تاع اليوم، vu que ما راكمش تحكيو على le sujet تاع اليوم اللي هو ال football et tout، انا في la rubrique تاعي قالوا لي حيحكوا على هذا ال sujet mais ما فهمتش. غاتري من هيك هكذا. كان قالت لنا نعاودوا l'émission من الاول، خرجي دوك. دوك ريغليو. voilà، donc حبيت نحكي على اعمال بالك اللي elle a marqué الوقت ديالها وكانت عندها علاقة بال football ولا voilà، بال football en général. donc كي نقول لكم كابتن ماجد. كابتن ماجد صح، انا زعما كي تعرفي انت حاجة انا ملاح. لا لا مروان، parce que ما تعرفوا ايناس الاعمال كي تعرف ما نعرف. لا، ايناس قلنا الاعمال، ايناس خاطيها. كابتن ماجد ماشي كابتن ماجد تعرف. ماشي تاع الجزائر. ماشي تاع الجزائر كابتن ماجد. تاع مصر. هاولي. Japon. كابتن ماجد انت كزير. كي تشوفني foot تفهم بلي شويه. لا لا. لا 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 لا، انا نعرف هذاك اللي يدير coup de ciseaux يطول في السما. voilà، donc نحكيو على كابتن ماجد. donc كيما قلنا كامل باللي c'est japonais واللي هذا japonais خاه. يكونوا من بعيد. donc يحكي على توباسا اورورا، voilà، donc اللي هو بطل كان حاب toujours يكون number 1 في ال football. والقصه تقول لك انه اللاعب، plutôt القصة ما كان فيها خيال، parce que déjà كي نشوف و c'était في les premiers و découvert ها كبيرة بالك. voilà، donc c'était كيفاش ما كانوش يلعبوا foot؟ كانوا يتخيلوا. non، en fait فيها خيال، نهضروا côté montage، côté tout. دوك نوصلوا la fin. طلعه. voilà. يدير coup de ciseaux يتفكر كاع فاميلتو، خطره tellement طلع في اختار ضرب واحد كراج 4. justement 4 حلقات. شاف فاميلتو تفكر روحو، خالتي كانت رايحة العمرة شفتو، مجيد اهبط يا مجيد. سمحي لنا، كملي كملي. معليش والفت، c'est bon. donc c'était parmi les premiers، نقولوا الاعمال الاولى تاع المانجا و les animes اللي c'était في الثمانينات، وكي داروا النسخة العربية c'était الكابتن ماجد. donc سماوه على لاعب سعودي اللي اسمه ماجد عبد الله، وكان حقق هذا الانيمي ولا نقولوا المانجا كان حقق نجاح كبير، وحتى موراها داروا un jeu vidéo عليه vu que حقق هذاك النجاح. donc ماريكان bien sûr كي يشوفوا الحاجة بدات تنجح داروا direct un jeu vidéo، oui، اللي يحكي على نفس الحكاية ولا على le même personnage. jeu vidéo ده ما ah oui، c'était voilà، c'était كابتن ماجد en jeu vidéo، voilà. وكاينه حاجة ثاني انه لا لا، تما تقول لك بالك موراها خرجوا jeu، انا ما نعرفوش. كي خرج، voilà، كي خرج ودار هذاك le succès كامل داروا un jeu vidéo اللي يحكي على ال personnage. وحاجه واحدة اخرى، كيما كاين زهيدة كنتي تحكي لنا الصباح على واحد النظريه، donc شفنا بلي دوكا ولاو يديروا نظريات على les Mickey، يقول لك باللي علاش هذاك le Mickey il est fait comme ça ولا يدير هكا et tout. زعما علاش Maroc coupe carré يعني. par exemple. donc قال لك بلي كابتن ماجد au fait c'est واحد دار accident تقطعوا رجليه، وهذا كامل c'est un rêve، voilà. donc انا ما لحقتش الحلقة الاخيرة mais قال لك في الحلقة الاخرى. voilà، oui، les séries اللي خلصوا هكا. كيما غير كيما هاد la théorie، بصح c'est pas، on sait pas si كيما المحقق كونان، ماشي صغير، كبير. voilà. كاين بزاف. exactement. معلومه، هو dessin، هو ميكي à la base، حنا نديسينيو له في حياته. صح، ال problème c'est que يحلوا، صح، يحلوا des vidéos هكذا ويحلوا des dessins animés. يعطيوك نظريات، oui. وكيما كاين الكابتن ماجد eh ben داروا الكابتن رابح. رابح هذاك اللي تحب. لا. صح، علاش رابح؟ c'est vrai، علاش رابح؟ رابح تاع الجزائر، رابح ماجر. رابح ماجر. عطونا تصفيق على culture générale. donc الكابتن رابح c'est كيف كيف، هو c'est un anime japonais aussi، وكي داروا النسخة العربية هذا سماوها. oui. رابح دوك يبان اسمه رابح. voilà، donc كي داروا النسخة العربيه في تيك توك. يسمعوا علاش، يسمعوا علاش. كي داروا النسخة العربية ils ont choisi يكون اسمه رابح تكريما لرابح ماجر كونه اول لاعب حقق كاس الابطال الاوروبيه. وماركا talonnade في la finale، هذا رابح ماجر. voilà، donc خيروا الاسم تاع رابح ماجر تكريما ليه. هذه المعلومة malheureusement، يعطيك الصحة كي جبتيها لنا، والله ما كان على بالي. هو est-ce que على بالو؟ ما قالولوش. لا، مسيو رابح ماجر، c'était toi في الميكي. voilà، bravo. C'était الكابتن رابح، voilà. وكاين un autre film تاني، c'est هنا نروحوا للصين دوكا، ماشي في اليابان، donc نكونوا كاع كيف كيف الصين واليابان. En fait هذا هذا حكايته فات واسمه Shaolin Football. ليك بالون فيه النار. ولي كيفاش نحالك؟ وليك وين حكمته؟ Oui، هذا c'est Shaolin هذه شغل Football. الوالد يطيب فيها البالون، طيبات البالون ودوكا ديريه في الكوشة. Shaolin Soccer، oui. هذه c'est بين les arts martiaux. هذا فات، voilà، خرج en 2001. C'était le but تاعو c'est كيف كيف même حنا نقدروا نديروا حاجة تاع football، نقدروا نديروا un hommage ثاني des joueurs et tout. Mais كاينه حاجه، هما كي خرج الفيلم قالوا في la catégorie تاع les films c'était un film تاع sport، donc رياضي. Mais ومن بعد d'après les critiques اللي تاني لحقوا مور الفيلم et tout، رجعوه رياضي كوميدي. Donc على واش صاري هنايا، donc الناس قالت لك احترموا عقولنا. كوميدي dramatique. بصح في ميكي كي تشوف des trucs pareils، OK، بصح في ال réel تشوف عباد طالعين هكذا. Bizarre. Oui، bizarre. وفي هذا le film en fait مزجوا بين ال football والكونغ فو. Donc c'était un mix. Oui، كي خرج انا كنت صغير. والبطل Des effets، on dirait science-fiction. Voilà، oui، استعملوا فيهم la science-fiction. و justement المنتج والمخرج والبطل c'était la même personne. Donc le producteur, réalisateur, oui، c'était ستيفن شو اسمه. كيما هذا تشوف les fans اللي عندهم. هاوليك هاوليك. هاوليك، voilà، هو لعب. صح، هو لعب. اخرج. كلش. اي بعطيك الصحة الى merci beaucoup. Merci، merci. تصفيقة حار على الهام. معلومة تاع رابح. كيف كيف، انا ثاني jamais سمعت. الهام. Eh merci، oui. كيف تروحي واش ديري؟ نلونسي jingle. La pub. Donc la pub، voilà. Donc معليش عادل، معليش. Donc مشاهدينا اللي راكم تبعوا فينا، ما تزابيوش، ما تروحوش بعيد، مازلنا هنايا ومازال كاين une partie تاع les jeux اللي تحبوها ولفتوها بزاف. نخرجوا فاصل ونواصل. يلا. سميرة في رمضان، للمة وللأصالة عنوان. مرحبا بكم يا أحلى وأغلى ناس في برنامج الحب مع شهرزاد. راح نسمع قصص علاقاتكم الجميلة. سلامي ليك يا شهرزاد والكامل اللي تابعوا فيك، وأنا من بيناتهم. راسلتك باش نشكر أمي الثانية، وراح نستقبلكم ونسمعكم بقلبي. وراح نطيب لكم أطباق متنوعة وبنينة. وراح نديكم في قلبي ذكرى جميلة وحبرة كبيرة. يقال إن العرفان بالجميل من أعماق القلب شيمة الأرواح النبيلة. للحب مع شهرزاد في رمضان على شاشة سميرة. جديد، منتج بالورق يعود الشيفون، l'éponge، الجرنان وكامل هذوك العفايس. Papier ما تقطعش. ما شتي والو. يتعصر صحة هايل. الشيفون جديد رطب فعال وما يخليش les traces، les traces. شنو؟ جرب في ال Pro Max. زين كبير ويحمل هذا وكامل هادو، وكي يكمل خدمته hop سهله. ورقة تنظيف Kotex Expert الجديد، Kotex Expert لكل مهمة التنظيف. عندي لكم affaire توزن الذهب مضمونة. والفايدة 300%. تشري ب5 تبيع ب15. تاي وحدة ما تحبكش. لا لا كبير، تطلقني اطلقني اطلقني. جاكوار مضليل في الكاميرا direct. هذاك الجاكوار يشوف الذهب مدرح من الحر. نزيدوا له 10 سنين حبس لا طيح بني فمو. والله 20 سنة أما وحياتي كاملة. هذه الأولى والأخرى اللي تشوفني فيها. عزيزة عزيزة تعليك العقل والتخمة، خلي الصدمة والإسكان ليه. جاكوار يخلف الدار حتى بالذبح. أدري على جاكوار مريض مهبول يقتلني ويقتلك ويشرب من دمي وندمك. شو تشوف فيها انت؟ برضو عندك mission واحدة، تلقى لي واحد محابسي خارج هاد الايامات. حاب يقتلون. تبديها كبيرة ومازال تحرق. لا ماكش مديكلاريها. مهبول ديكلاري على عمري. يحرق الجبور والراسه ديالو، ان شاء الله يرشاد في الحبس. تشرب قهوة؟ تقدر تسوي. وانت؟ ماشي. انت؟ لا قلت له ال business ونديرو حل طبيعي. انا حبيت نحبسو كي جا الخير. خلينا نتمتعو، خلينا نتمتعو. دموع الولية في رمضان على شاشة سميرة. سميرة في رمضان للمة وللأصالة عنوان. مليحة نفرحوا بها. وما نفرحوا شوية يا جماعة. Oui. Même ولا match amical ولا normal، مليحة مليحة. يلا عاود لكم ثم مشاهدينا الكرام، وش بيك مروان؟ لا لا tournoi ماشي match amical، c'est un tournoi. Tournoi. Tournoi amical. Tournoi amical normal، ما عندنا حاجة هكذا. 3 de l'équipe nationale، en tout cas bravo l'équipe nationale، bravo les joueurs جدد اللي راهم ثاني راهم يبينوا روحهم في ال terrain. ان شاء الله تكون une aventure مليحة لهم. ولكن مشاهدينا الكرام راح نروحوا دوكا directement، عندنا des quiz اللي عندهم علاقة بال sport. Ça va غاردينا sport في l'émission يا جماعة، وانتم اللي تقدروا اللي راكم تشوفوا فينا كوزينه هما ما يربحونا. بصح شوف شكون يكون face عليك نبيلة. حبيبي راهي مليحة في ال sport اللي دابا. Ça serait grave الا ما ربحتش. تاكلين عليك. انا هنا انا هنا قولها قولها. صح، نعاودوا نذكروا لكم المشاهدين انه راسي عربي ونعرف كل شيء. صاي حبسي الفم. خويا الزهوانيه les paroles تاع الغنية عجبتك جا. انا ندبر، انت ما فهمتيش مازال وشنو؟ اغنية الزمني انا ندبر راسي بعقلي ونفهم كل شيء. C'est bon. OK يلا نعاودوا نذكركم كما كنتوا تشوفوا فينا تقدروا تربحوا معنا PS5 وتربحوا معنا machine à café. PS5 سهلة، ديروا story مع التلفزيون تاعكم ماشي طافية تكون شاعله، تشوفوا في TMC DZ et bien sûr Bien sûr la chaîne سميرة TV. سميرة TV ماشي يدير لك مع وصيلة جيوغرافي ولا كذا. يا درا شكون سبع لداخل. زعما شكون سبع فينا هكذا؟ هنا كيما رانا بوخلفه. بوخلفه لا لا بلغات عنده تسبيعات، عنده الهبة. الهبة بوخلفه حنش حنش بو. والله تلقاه في تيك توك كاين حنش existe. Oui existe كلش في تيك توك. يلا خليني نكمل برك les conditions عليكم، غير طاقوا ربع اصحابكم، طاقوا سميرة TV Plus #TMCDZ وتبعتوها هكذا باش نروبيريوكم. Sinon la machine à café تربحوها اليوم تاع جيوم، عليكم غير تريبونديو على السؤال ساهل ماهل، ما هو اسم ال talk show الاول اللي ندار في سميرة TV؟ هذه البارح كنت لابسه sweat انايا. OK البارح لازم يكون في la publication هي اللي رانا فيها هذه. صباح الخير يا لطيف. كاينه حاجة parce que راني نشوف من بعد l'émission اللي راهي تجوز live دوكا في la page يكومونتيو عند مروان زعما normal. Voilà راهم يكومونتيو في ال live alors que لازم في la publication باش تقدروا تربحوا. Exactement. هنا تدخل تاع منشطه يعني. نعم ايه ديول واعر خويا زويجه. يلا نروحوا directement لل quiz تاعنا نهار اليوم. نبداو ب quiz 100% foot. عندنا فوتو اي والله هذه تحبوا تسكسيو مروان دوك شوية نبوزيو les questions تاعكم. ما عندي les questions يا درا هذا كحلة في les questions هاني نقول لك. يلا ما تصوتيهمش، ماشي هذيك اللي تتعاود بزاف ما تبوزيهاليش. لا لا نبوزيها لك. اللي تعاودوا ما يتبوزاو. يلا سهلة، équipe contre équipe، دراري contre البنات. بصح وشنو عندكم زعما نبوزي une question لهنايا يريبونديو صحيحه ولا خاطئه يتيليمينا عندهم la question. OK. OK. عندكم 3 questions، 3 questions. اقسم بالله غير كنت نشوف في التليفون وما تبعتش معاك وسامحني. معليش، تبعي سهله. هذه مكاتب و normal. يلا كلش فيها ابدا. خير. يلا، سؤال اول من عندهم، هما يريبوندي، هما يديروا كلش صح. من هو هداف المنتخب الجزائري؟ اسلام سليماني. سليماني. هامليك هامليك. خلاص، حنا قبل ما يخرجوا قلنا لك. لا، هنا question piège. علاه؟ راح. روح، دقيقة دقيقه. piège عطينا عندك. ال piège. انا ماشي piège. de tous les temps هو الاول. اسلام سليماني خويا. شحال ماركا؟ ماركا. 44 واقيلا. لا. 44 واقيلا. ولا 44 ولا 43 ولا 45. 40. 40. 40. الله يبارك. 40 هدف. كنت طالع. اسلام سليماني يا حبيبي، c'est une bonne réponse. على ال son تاع bonne. سهلة هذه. عجبتك شيخ؟ ها. آه. صح. سؤال ثاني عند البنات، ما OK. من هو اللاعب الاكثر مشاركة مع المنتخب الجزائري؟ est-ce que الخضر بلومي، رياض محرز، رابح ماجر؟ مادام تريبوندي هاي. مليحة هذه، اصبر شوف. ليندا. خلايا شوية. سهلة هذه. روحي. صعيبة. بيني ناديه، انا عرفت، على بالي شوي. شوف، قصاوني من المسابقة، راني مقصية من المسابقة. ما ضروش لي كاع على بالك. واش هاد قلة الادب اللي صار؟ شوف في ال live، شوف في ال live الاخرى. عندهم droit يوتيليزيو ال live. عندك droit. معليش، انا porte-parole تاعكم، انتوما خموا وانا نجاوب برك. هيا. c'est bon، روح. هيا روحوا. العام الجاي. OK. العام الجاي. عندي الجواب خويا العزيز. دقيقة معليش، برك. انا نقول. مع الاغنيه، دقيقة برك. غير نكوبي ريبوندي. دخلي جوجل شوفي. دابا ماجر. voilà. محرز. non. محرز. بلومي. قلت لك مع الاول. بلومي حيث ولا غير parce que لازمني نخضر شواش كنت حنقول نخضر بلومي بالزهر. إيه، لعب 100 مباراة، لعب 100 مباراة الاخضر، exactement، اخضر بلومي، donc 1-0. يلا، سؤال ثالث لكم دراري، ما هي النتيجة الأكبر اللي فاز بها المنتخب الوطني الجزائري في التاريخ ديالو؟ 10-3، 12-1 ولا 15-1؟ هذه واعرة. هذه نكذبش عليك انا، هذه par contre شحال خلفه هاي انت شوية تشفى لهم هاي. شحال الاسلام؟ مليحة، ما تقولش، على بالي بلا على بالي. 10 10، واش كيف فاتوا 10 10. 10-3، راك شو تاع كرة القدم هذو. كرة القدم. 10 c'est quelque chose déjà. ما باليش شحال. 10. 10. 10-3، 10-3 et c'est 12. يا اخو معليش، تقول لي كنت شكون لعب وسط كان فارغ. شحال زعما؟ شحال زعما؟ شحال زعما؟ 12-1. eh ben الإجابة هي 15-1، اللي كان ضد جنوب اليمن في عام 1973 في ليبيا. جنوب اليمن. شريكي، دقيقة، اسمح لي، اسمهم جنوب اليمن، شغل اليمن du sud. exactement. راك sûr جاو للملعب؟ في كانوا في الملعب، كانوا داخل. 1973 في ليبيا. لا، 73، même les joueurs اللي لعبوا فيها ما شفوش على ال score. يلا، سمع، عندنا 1.0. OK، يلا، سؤال رابع، من هو اللاعب الذي سجل اول هدف في تاريخ المنتخب الوطني الجزائري في مرمى بلغاريا يوم 6 يناير 1963 بالجزائر العاصمه؟ هذه لازم جوكر يا ربي دوكا. انا نقول الاخرى. شكون؟ انا نقول هذه الثالثه، راشد مخلوف. الغدا ريبوندي، شوفي شكون. deux. عبد العزيز بن تيفور، عبد الغني زيتوني ولا رشيد مخلوفي؟ جاني هذا. نعطيكم جاوبوا حنا. صديق. نقدروا نتصلوا بصديق. عندكم live. ما عنديش دايرة live sûr. ما انا ما درت. جاوبوا خلاص. نقدر نبدل. شكون؟ مخلوفي. مخلوفي. c'est ce que j'ai dit moi tout à l'heure. خلاص، قولوا انتم. انا اقول مخلوفي جاب لي ربي صغير على 63، non؟ لا، لعب قبل l'équipe تاع ماشي مخلوفي اللي يجري، لا. ماشي على بالي. تاع فالا. بنتيفور، حنا الله بنتيفور. اعلم بنتي. ماشي مخلوفي. ما با ni هذا ni هذا. انا اقول عبد الغني. donc زيتوني اللي هو اللي ماركا في المرمى. زيتوني هذا. elle avait raison، ندير لها le point. علاش ما ديريش confiance في الاجابه؟ j'ai hésité ومن بعد كي قالوا لي تبعتهم، ما نزيدش نتبعهم. السلام عليكم. 1-0 toujours، حنا فايده. 1-0. يلا، سؤال خامس لكم والاخير، من هم افضل هدافين الجزائر في كاس الامم افريقيا؟ سهلة هذه. دقيقه، سكتي سكتي. رابح ماجر واسلام سليماني، الاخضر بلومي ورياض محرز، ولا جمال مناد وعبد المؤمن جابو؟ رابح ماجر واسلام. شي بلومي ورياض. انا لا، انا نقول رابح ماجر واسلام سليماني. question réponse. كيما انا. numéro 1. رابح ماجر. صح، عجبني. لا، خلفه يعرفوا. لا، لا، واش تقولوا؟ انا نقول محرز وبلومي. انا نقول محرز وبلومي. لا تمسخش، اضرب، شوف ماجر، شوف. حنا. ها ما في حتى واحد، وقيله واحد ما ماركه. مناد. هيا هيا. هيا خو. عايز تمشي. ماتلو دي جي، ماتلو دي جي، هيا خو. والجواب هو بلومي ومحرز. قول والله. والله. oui. شحال ماركة؟ هما ماركوا علينا. عندك بلي كنت sûr من روحي 100%. انا j'ai fait le lien محرز Coupe d'Afrique باش علاه. eh ben راك غلط وكان عنده الحق، ديروا فيه confiance. خويا العزيز. احترمني شوية. 1 point 0 انا كنت point. sûr من روحي. ولا ربح ماجر. وكان يعاود السؤال يعاود يجاوب. اسمعوا برك مليح، عليه 2 points la réponse عليه. علاش هما 2 points؟ هذا يحولوا شوية. ماشي انايا هكذا خويا، دائما la dernière نخلي نعطي لها هذه، ماشي من اليوم، ماشي la dernière من ومن. ها la dernière من ومن، ماشي هكذا. لا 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 لا، نزيد البنات. كم مرة تأهلت الجزائر لنهائي كأس العالم؟ سهلة. سهلة بزاف. 4 3 5. استنى. سهلة يا اخو، لا سهلة بزاف. دوك نزيد لكم واحدة من عندي عليها تلعبوا فيها. سهلة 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 بزاف. كم يكسروش. العام الجاي يا اخو نجاوب انا. صح، la réponse. قالوا 3 fois. اه ما حملهاش كي نخرج. 4 4 4. لا لا، قالوا 3 fois يا اخو. مازال مازال. محمد. دقيقة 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 دقيقة، مازال مازال مازال، اعطوني la réponse. قالوا 3 fois. 4 fois، ناخذ 4 fois. 4 fois la bonne réponse، est-ce que 4 fois؟ ايه هي. انا 82 86 2010. 2010 2014 exactement. رانا 2-1، ولكن نزيد لكم سؤال ولا معليش تبعونا على ريجي، نزيدوا سؤال اللي من بعد وهذا نمدوا فيه 5 les points. هيا c'est bon. هذه بصح اصبر دقيقه، طلع يدك طلع يدك. سهله. طلعت يدها طلعت يدها طلعت يدها طلعت يدها. يا خو قلنا ليكم قلنا ليكم. ليكم. لا لا، ليكم. قال لك باش ندخلوا انا بعد. خلاص معليش، بصحتكم la victoire، هذا ما كان يا خو. معليش. عندنا les questions تاع مروان راسي. معليش معليش، تبعوني، نقدروا نزيدوك la question اللي موراها، نقدروا صح. دقيقة ما تبعتوها s'il vous plaît mesdames et messieurs. دير في يدو داك. دير في يدو الاولاني. على سهلة. هذاك هو. ابعث لي سؤال، في اي نادي لعب ماجر؟ ها مازال. لا لا والله غير انا. الفار الفار الفار. انا. الفار الفار. ايناس بيوتي. c'est bon، في دي بورتو خويا، ما دي بورتو. دقيقة. اينما سجل هناك هدف بالعقد. شكون؟ مروان. افتي انا قبل قال لي مروان. حق الله غير. مروان مروان. ماجر. يدي خفيفة مروان. رابح ماجر اللي نحياه ودايرين له statue تاعو في الدخلة تاع الملعب تاع بورتو، وسجل في النهائي ال gardien شكون كان؟ شوماخر بال talon، عطيت كاع حياته. حبيبي contre الباير هكذا، but et passe décisive. حبيبي، eh ben 6 les points. ورابح ماجر، وبالمناسبة راجل اختك رابح ماجر، راجل خلفية رابح ماجر. الله يبارك. عملاق اللي لازم نعرفوا قيمته. bah oui. لا لا، لازم نقولها، قد جينا واحد الوقت وين نهضروا normal، ماجر يقعد ماجر. يقعد اسم. يقول لك ما يقعد اسم اللي يدخل في كلاعب. هذا ما كان، هذه هي. يلا عندنا اما رابحين دراري 1-0 صح. le deuxième jeu très facile، ساهل ماهل، toujours foot. رانا مريحين كاع في tribune، انا كاع مريحين في tribune صح. imaginez كل واحد انا قاعدين كاع كيف كيف، وحنا نمدوا لكم des mots. نبداو بمروان، نمدوا لكم des mots، créer une discussion، دخل فيه ال mot هذا ومن بعد le mot اللي من بعد تدخل انت بونوغاز، اللي من بعد تدخل نتايا مور بو خلفه ايناس، مور بو خلفه تروحي انت direct، ومن بعد ليندا زاهد. سلمي والو واش كانوا. راكم معاكم في tribune، donc راكم تهضروا على sujet واحد. لازم نقعدوا في ال même sujet. دبر راسك انت تكري sujet اللي عندك. n'importe quel sujet، capable كارانتيطا. vas-y vas-y. او جاج اللي يبيع كوجاك. لازم. رانا في ستاد، رانا في ستاد، رانا في ستاد. ابعث لي الكلمة الاولى، ابعث يلا مروان. اسمع جمال خو عمر تعرفوا هذاك بلي حرك في فلوكا. راح في فلوكا. راح في فلوكا. مروان واش تخلي جمال دوك انا؟ يا خو دوك يجيو الكلمة الاخرى تشوف. ابعث لي الكلمة الاخرى، rapide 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 يلا. سيلا بلوطا جمال، سيلا بلوطا جمال. gros joueur. فهمت كيفاش حرق انايا؟ فهمت كيفاش الواحد راح يجيب فيها تبسي لوبيا ماشي خير. c'est vrai، واحد في ستاد، في ستاد. لوبيا في stade، bien sûr باش supporter bien. لا زيد لها داخل حبه فرماجه. سهلة. عطي لي حجره نروح نضرب بها. نلعب في الملاعب، نلعب في الملاعب. اعطيني حجره تاع تيمم متوضا. علاش يا ضرب ليندا؟ يا جماعة يا جماعه، لا للعنف لا للعنف. عندك ال droit ضربي بها بو خلفه، demander لوبيا داخل الصال، صح هذه normal يلا. باش les supporters كي يوقفوا كي تاكل لوبيا يقعدوا. يلا زايدة on enchaîne. سي لوبيا وفرماجه تغطى بالكوفيرطا. تاع كوفيرطا بدات طلعت. زيد كوفيرطا. سمعي وبعدا في الليل هكذايا c'est automatique كليت لوبيا باش تروح لهذيك البلاصة تحوس على البليغة في الظلمة. في الظلمة. وتبدا تمشي ما تعرفش الطريق. ومن بعد تغلط تلقى روحك في الصاله. ماشي انت. ما قدرتش نخليها في قلبي، ما قدرتش. راحت لك صاله. صح جمال وين كان يا اخو؟ كان في الصاله ولا وين كان؟ ما فهمتش. كان في الصاله عشتو، عشتو في الصاله. يلا. تخلطوا دوك الواحد يضربكم بالباله ولا هو يغني فوق الفا او يريمي. روح سولونا في جمال، ما نساوش جمال يا اخو الحرك. معليش انتو كتهضر لي على اللوبيا، انا حبيتي تهبط تروح تجيب لي باطا ياغورت مخالفة. donc tout de suite. احنا في رمضان premier jour نطيبوا بطاطا فريت. خرجت كاع من ال sujet، خرجت كاع من ال sujet. Oui, c'est vrai. عباك وشي مع بطاطا تلبسي لها تقشيره. كيفاش زعما بطاطا فريت باش تجيب لينا تلبس لها تقشيره، زعما ديرها وقت تاكل. اوه. سمحوا لي سمحوا لي. حاجة انا ويلي كنا في الجو. صحيح. حنا في l'histoire وما خرجت. لا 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 ولا غير ما صح حربيتونا هكذا. دوك نفهمكم، دوك نفهمكم. حرق وتبحر عيط شوية للحق. صح باش نتفاهموا اللي لعبوا ال jeu وقاسوها هاد الزوج خويا. لي مايسترو ايناس وزادوا له فرماج وزادوا له. ايناس تعطيها كلمة تزيدها، زيد لي حبه فرماج، زيد لي حبه يا شغل. والاخرى قالت البلوكه اعطيها لي في الملعب ونتيريها مزية، حبسها المخرج. عندك واش كنتي حديري بهذيك البلوكه؟ لا بالي. قولوا لي انتوما واش تقولوا حجره؟ يعطيني حجره. عندنا حبيب تفاحة madame. Par exemple la pierre de chez un ami c'est une pomme. يلا يعطيكم الصحة l'équipe. يلا نروحوا لل troisième هما. لا بكل روح رياضية. اسمح لي مخالفة ما تستاهلوش. لا شوف كاين ليندا زاهده. زاهده اسمع قالت له تمشي لوبيا بعد كوفيرطا تاع les experts تاع اللوبيا هذه. على بالك non j'imagine la discussion على بالك الحرارة داخل. هيا نروحوا لل troisième jeu rapidement. خلاص مروان. نعتذر المشاهدين الكرام على هذه المواضيع يعني الغازية في نص الليالي، donc قريب السحور دوا بالكم على روحتكم. يلا نروحوا directement لل troisième jeu سهل. Troisième. علاش ما حبيتش نكبر في التلفزيون؟ انا مازال ندير هكذا في التلفزيون. يلا نروحوا troisième jeu. القاو les sept erreurs. تعرفوهم les sept erreurs؟ صح. انا في بالي صح. عندكم بالك كيف السحمسي قلنا لينا عندكم erreur. لا عندكم erreur ب erreur وحده. D'accord بصح شوفوا في l'écran معناتها لازم تزوميو مليح. يلا ابعث لي l'image الاولى s'il vous plaît. صح ابداو بك. ابدا بالاول. انا ايه بصح بيناتنا كي بعثوها لي وشفت les réponses والله العظيم غير واعرين واعرين واعرين. لازم هنا انا لقيتها. اصبر بوخالفه نبدا بوخالفه. يبدا كاين سبعة. اعطيني بوخالفه. اعطيني. انا نعطيك وحده بن ناصر. كاين من اللور مولي ماشي مولي tibia ماهوش يبان. بارك الله فيك بن ناصر. راه كاين وراه tibia ماهوش يبان تاع بالليلي. بارك الله فيك بالليلي. حبيبي حبيبي خسارة عليك. مليح في tibia خويا، مليح في tibia. هذه وحده c'est bon c'est bon هما. استنى انا اصبر. شلا غميت نوري. لا استنى c'est compliqué. سهلين. سهلين كاع سهلين. وين راهم سهلين؟ Vrai واعرين vrai واعرين. استنى اب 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 وحده. Bon يا خو عندكم 10 secondes. C'est identique. ماشي identique. كاين سبعة. صبرت نشوف صباعتين نشوف نيفهم. هذاك انا دخلت même داخل ودنهم ماني نشوف. بالك راهم يشوفوا عندكم في les lives. مليحة اسلام. عندنا اسلام خويا un cadreur extraordinaire خويا. اسلام واعر واعر. اللي يسلك المحاين خو. يسلك المحاين. المحاين اسلام. يلا 10 9 8 7 6 5 4. انا عندي عفسه. عندي بالك تزيد تعاون. روحي activer. شوف الفوق كاع كاين علم تاع فلسطين. صحيتي قدامه منا كاين عفسه حمراء منا ما كاينش. صحيتي صحيتي صحيتي. Bravo bravo bravo. هيا دوكا منا عندنا بوخالفه ضرب direct. واش عطيتنا لا او في المولي او في المولي. واش ابو داويش؟ لا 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 ديري la réponse. والله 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 شوف تامنوني la marque تاع تريكو تاع اللي تسمى المايوك تاع نقول لك تاع واسمو هذاك ماشي هذه jamais. تحياتنا. انا بعثوا لي شوفوا باش ما نطولوش بزاف، بعثوا لي l'image هذيك الواعره الاخرانية هذيك تاع وحده برك ما بيش عندكم ابعثوا لي parce que مدونا les réponses. Ça y est عطيوني ونهار الخلل اللي عنده يجبد. خلل. هنا كاين خلل. هذا ماشي هو، هذا ماشي هو. اخويا مخالفة لعبت معاهم وما قلت لناش مخالفة. انا هذاك في براسك. يا خ على بوخالفه. ما ربحنا. بوخالفه. ربحنا. ها؟ ربحنا هكذا. انت رابح صاي. اليوم مادام مروان معانا انت رابح. بوخالفه نقول لك حاجة، لو كان غير صح لعبت معاهم يعني يبان فاميلتهم ليك. وتحية كبيرة لهذا الفريق. bah oui bah oui. مهبول. شوف مجمع فريق الجزائر، المنتخب الوطني الجزائري ماركا ولا اشتغل. يا اخو بلومي، شوف بلومي ما جالكش مقعدين قسما بالله تكون adversaire. شوف زيد نقول لك شكون، زيد نقول لك شكون اللي راه في بلاصتي. لا عطينا بوخالفه اللي بلاصتي normalement مرزقان. مرزقان تحياتنا لك. باين الوقفة تاعو شريكي والله العظيم. شوف انا ما عشت في هذاك الوقت وانا يحكوا لي منه équipe هذه كانت تخوف. خد تاع ال contre ما تسمحهمش يهضروا en français في terrain، ouais vas-y tu passes la balle، هذا الداخل يكسرك. ونزيد لك حاجة، كان هذا يلعب على الاعلام، هذا كيربحوا لهم تلفزيون تلفزيون خلاص. مروان باش تعرف باللي اسمع les milliards مروان باباها c'était un ancien joueur. على بالي حر. لا غير عباك داروا لهم tirage au sort على التلفزيون فريجيدير باش تفهموا. terrain كلا دوكا des centaines de milliards ويهضروا français oh vas-y tu passes la balle. وما دام يهضروش مع ال public زعما يجوزوا علينا عينيهم في الارض. حاسبين روحهم des stars. حنا on est نحب الفريق. انا نحب الفريق الوطني تاعي اللي كيف يحبوا الاعلام حنا، وكي يشوفوا حاجة معوجة تغيظنا. bah oui هذه يا خو من حقنا. يلا يعطيكم الصحة انتم كان مشاهدينا قعدتوا معنا ولعبتوا معنا. نروحوا directement دوكا les commentaires. زيد خرجي من عندك les commentaires. نبداو OK. قال لك كيفاش تسمان وتشير مروان rapidement تمتم. hyper actif مروان صافي. لا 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 ولا غنشيان انايا زعما كيفاش نشيان ونسمان c'est des programmes تاع sport. زعما لو كان زعما دوكا نعول زعما على شهر نحي 8 كيلو mais vraiment نعول لا، ويكون عندي un objectif زعما عندي un tournage ولا حاجة. c'est un régime اولا alimentaire، c'est l'alimentation. شرب حاجب مع الحاجب هذوك يحبسوا صحيح. انا grand fan تاع الحاجب. كثر الماء sans pitié و voilà. ونقص الماكلة mais نونطريني limite deux fois par jour، صباح وعشية. ولو كان ما كانش ممثل جاب ولا comédien ولا كان حيكون grand joueur. Grand joueur. يلا زايد شنو عندك؟ قال لك علاش ما تعاودوش ترجعوا لنا بيبيش وبيبيشه؟ خويا c'est le projet اللي لازم نرجعوا en force parce que صح فيه الضحك. Les saisons كامل ناجحين. بيبيش وبيبيشه c'est un projet اللي لازم يولي ان شاء الله يا ربي. على كل حال à chaque fois نهضر مع سهيلة ولا نهضر مع la production اللي كنا نخدموا معاهم، à chaque fois كيروحوا يبروبوزيوها للناس toujours يدومونديو à chaque fois يديروا un sondage pardon العودة يحوسوا على بيبيش وبيبيشه. اي صافي علاش زعما بعدا وليدكم كبار وبعدا شغل حكاية. نقدروا نديروا وليدنا كبر كيما نقدروا نديروا عندنا ولينا انا وياها وليدنا ما باليش ولا انا وسهيله خويا وليدنا بدلناه saison صح شعرو crépus شعرو lisse صح. علاش ما راكش تبان بزاف في دار الفشوش سماطه بلا بيك؟ يا خويا مانيش نبان في دار الفشوش parce que المخرج حب هكذا، هو قال لك ماشي دوكا le scénario OK. قال لك الحلو هذا هو الدور تاعو ما على باليش بصح نشوفوا بلي نقص من العام اللي فات. نقص بزاف هذا العام راني figurant intelligent. باش نقولوا باللي الحلو ولا مروان كان هو سبب نجاح. ماشي سبب نجاح، ما نقولوش سبب النجاح، سبب mais parmi mais oui زعما saison 1 كنت acteur كنت principal نقدروا نقولوا. Saison 2 شغل ما على باليش المخرج il a une autre vision، حنا نحترموا la vision تاعو على كل حال. Est-ce que بصح اثرت فيك؟ Oui بزاف. Est-ce que لا اثرت فيا deux stories تقول له لا ماشي اثرت فيا، لا اثرت فيا دقيقة، اثرت فيا من باب انه نحب بزاف ال projet تاعي ولحلو نحبو بزاف. المخرج شاف une autre vision، انا je suis obligé de respecter واش يدير réalisateur. C'est vrai que des fois نرياجي تغيظني عمري parce que نحب الحلو بزاف ما نكذبش عليك. ماشي غير الحلو، نشوفوك في الخدمة تاعك تغير عليهم. Oui غير على oui. J'aime beaucoup ce que je fais وعندنا مسؤولية الشعب. انا نحب كي نشوفوا يضحك منا. كي شفت انا الناس تحوس على الحلو وانا ثاني تحوست على روحي شوية. Mais bon المخرج قال لك هكذا on a appliqué كيما قال، ان شاء الله نقدروا نعجبوا ال public كيما رانا وهذا ما كان. OK لو كان تبان في moins de 50 دير في بالك بلي عندك ton public بزاف بزاف ناجح في هذا. C'est pas que تبان بزاف ولا ماشي بزاف، ال problème c'est est-ce que عندك Le rôle il est pas mis en valeur, c'est ça. Le rôle il est pas mis en valeur. Oui sinon dernière question ليندا باش خلاص الوقت صاي. امي سقسي وقال لك est-ce que عندك صوت شباب في الشعبي كيما باباك الله يرحمه؟ والو ما كاينش صوت كاع والو. Même pas بحه عندي نغني في الانستغرام. لا نغني في الدروج. درنا test نعطيك بحه، عندي robotique من عند ربي بيدي. شوفي هذه c'est شغل معزة يتسوحب. لا صح نقول لك حاجة pardon بو خلفه، بالك ما ديتش la voix من عند باباك الله يرحمه، mais الناس اللي ما على بالهاش الحاج الله يرحمه كان ثاني comédien. Oui كان il était بزاف اللي ما على بالهمش. نقول لك حاجة، انا شخصيا في العائلة كل واحد فينا ورث حاجة فنية. انا عندي ما تحب تلعب بيانو، عندي اختي، عندي خويا اللي dessiner، عندي خويا واحد اخر يغني، عندي خويا يكتب. انا j'étais comédien ملي كنت صغير. شوفي، ملي كنت صغير. Famille artistique. المسرحيات الاخر، depuis que j'étais jeune c'était mon rêve، واليوم راني نعيش في le rêve تاعي. ماشي باش نجاملو، mais يقدر ينجح في كاع les domaines، ينجح في l'humour، ينجح في les réseaux، ينجح في الوسمو، parce qu'il a de l'esprit، عنده عفسه، عنده هذاك le truc qui attire les gens. القبول تاع الناس ماشي كاع الناس عندهم. هذا هو. Tu sais c'est quoi القبول تاع الناس؟ C'est quoi؟ C'est d'être positif et de montrer aussi la positivité. Parce que malheureusement في الجزائر ولينا نستبنوا بزاف la négativité. ونحبوا نهضروا غير عليها. غير négatif. غير نهضروا عليها. واسمع، وشكاوي، ماشي غير شكاوي، on est négatif. زعما commentaire الاول يجي négatif، كاين عباد يتبعوه برك ما. Oui, c'est ça. Et ça c'est dommage parce que normalement on est algériens، زعما عندنا، فهمتني، هذا يحب هذا et tout. وانت عندك une bonne communication ثاني، عندك la charge شغل تهضر. الحمد لله. لا، en tout cas تبانت في l'émission يا جماعه، بانت بلي يهضر بزاف و ça fait plaisir. يزيد يخدم معنا. حبيبي. الله يحفظك. Oui، نجي خطره واحدة اخرى. اه يا خلاص. تاع ايناس. ايناس. يقولوا هكا في يضل يقولوا. انا ايناس شحال من خطره يكتبوا لها les commentaires ديروها بمرة، والله العظيم. En tout cas يعطيك الصحة. ثاني يبعثوها لي minimum une fois par jour. اسمع، ايناس c'est يعني c'est une boule d'énergie، فهمتني؟ دوكا ايناس راك تشوفها هنايا hyper active et tout، بالك ما كانتش مولفه بزاف التنشيط اللي limite شغل l'énergie تاعها. Si avec le temps, bien sûr, tu vas encadrer tout، منا يخرج منك العجب ان شاء الله يا ربي، نتمنى هذاك. لازم لها، تعرف شنو، لازم لها la patience. لازم لها la patience، وثاني il faut dire aussi que nul n'est parfait. اسمع، nul n'est parfait. Exactement. واش préfère انا بنادم كيما ايناس spontanée ويهضر لي في قلبه direct ولا كل واحد يروح هكذا وهكذا. يلا بوخالفه، كان عندك ما حبيت تقول rapide، خلاص الوقت. حاب نقول لمروان، حنا كي قالنا حنا نحبوا ماذا بينا غير عفايس positives هاك، ولا remarqué تاك شفت quelques numéros اللي دازو، حنا ما نهضروا في الناس، ما فهمتني، نحكوا. انا y a des trucs que j'aime pas par contre، والله، و je respecte tous les plateaux، كاع les plateaux، ربي يعاونهم. انا ما نحبش هذوك يا خويا اللي تلقاه ما خدمش في العام، ما خدمش في رمضان، ولا يروح للبلاطو ويبدا ي critiquer. هضرنا عليها. لا، on a déjà، شوف، les productions راهم ناقصين، ما عيطولكش، ça veut pas dire créer. Déjà niveau تاع niveau qu'on le dit partout، niveau راهو هابط، même y compris حنا، مانيش نهضر زعما على الناس. ما تزيدوناش، ارواحوا تقفونا، علمونا، قالكو غالطين قريونا، معليش، ماشي. ماشي من رمضان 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 نقعدوا نقنطوا بهذه الحكايات. يعني ولاو les plateaux هذوما اكثر من les programmes. Exactement. كاع يتشابهوا، كاع la critique. مروان. مروان ي développer يبانوا ب la critique malheureusement. كاين des comédiens، اسمح لي، على بالي بلي الوقت. كاين des comédiens qu'on respecte beaucoup، تشوفوا يقابح الناس gratuitement، ça te fait mal. Exactement، وتنوتينا رانا ملاح حنا l'émission. يا اخو شوف، شوف شوف، donc ما كاش ال politique والفضائح والهضره الزايده، واحد يقول الحمد لله. Donc ما كاش هذيك زعما فيديو قال زعما زهيدة تتكلم على فلانه وزعما كاع يهضروا عليها. الحمد لله. Non, c'est un exemple par exemple. Oui. شوف. حنا ما نفتحوا غير بعضنا وحنا. يلا مروان، اروح معايا، اروح معايا اخويا، ديرنا tirage برك rapidement، انا حبت ال maximum. كاين plus de الصورة باش يفهموا بالله. كاين plus de 37 الف commentaire. هادو كاع ماشينا تاع قهوة ولا؟ كاع ماشينا قهوه، كاع ماشينا قهوه. راني نبان بلي مانيش نكذب. شد التليفون، طلع، هبط هبط، طلع، دبر راسك. شوف، ها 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 ها. انا ها ها، دخلت لك في message تاع الدار، دخلت في message تاع الدار، قالت جبنا الحليب. لا لا، تقدر تطلع ثاني، تقدر تطلع. ها ها ها، hop، حبست، هاي لك، ارواح. شكون tactique مع la clique نسرين نانو 332، هاي لك. نسرين. اصبر، ندخلوا هكذايا. Tactique ماشي abonné normal. Normal، compte ديالي هذايا والله العظيم. ايه، خات مرتو واعره، c'est bon، هذه واش؟ C'est bon، هذه هي، ماشي ماشي كافي. ماشينا تاع القهوه. هكذاك ما عندها حاجه. ربي يخليك، ربي يحفظك، merci beaucoup مروان، يعطيك الصحه. بلا كلمة اخيرة لمن تسلم؟ كلمة اخيره. نحبوا dédicace. يا خويا، الكلمة الاخيرة نقول شكرا لكم كاع، très bonne équipe، très bonne ambiance، très كيما يقول لك في رمضان لازم هكذا حاجة خفيفة وقصيره. صحة رمضان كل المشاهدين، ان شاء الله نكونوا عجبناكم، même اذا ما عجبناكمش ماشي علاش نهضر على الحصه، نهضر على واش قدمت في رمضان كاعمال. مليح. اصبروا علينا، واللي كتبها ربي مرحبا بها. نحبكم والسلام عليكم. الحصة جازت هكذا، الحصة جازت هكذا ديرها. لا لا، الحصة لا، خلاص. خرجت هكذا demi-tour. ضربنا هكذا. قلت لكم l'esprit. زعما حابينك تكمل. حابة ندير عليكم الشعر هنايا. طيب، بلا ايناس نقدر نكسر هذا الكاس، بلا شباح نقدر نضرب بالناح، وبلا زاهده حر الوقت يبان مر، وبلا محمصاتي نقدر نكسر ال potager، وبلا بونوغاز نقدر نطرطق الغاز، وبلا بوخالفه روحي، ما فهمتش. مختلفة. مختلفة، روحي تكون تلفة. Voilà. انا نجيك. حتى الحومتي بالحفا، ولي نحيت صباطي، ها ولي رايح صح بالحفا. بقى على خير. يعطيك الصحة. بيك مخالفة عليك. Merci beaucoup. مشاهدينا الكرام، يعطيكم الصحة كامل اللي قعدتوا معنا، يعطيكم الصحة la tactique تاع نهار اليوم. Merci la clique. نتلاقاو بكم ان شاء الله غدوه ان شاء الله، la même heure، la même chaîne، سميرة TV. Restez branchés، وحنا نقول لكم bye bye TMC. اتوحشتك يا الميمة، صبرا ما فات صبري، صبرا ما فات صبري. استمتعوا بهذا.